يا شعب مصر انتم في رباط الى يوم القيامة. يا جيش مصر انتم في رباط الى يوم القيامة. يا اهالينا في مصر انتم في رباط الى يوم القيامة. هنا مصر، تحيا مصر. هنا مصر، تحيا مصر. سقط جيش العراق وسقطت العراق، سقطت سوريا وجيش سوريا، سقطت ليبيا وجيش ليبيا. ولن تسقط مصر ولن تركع مصر. ثبت عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: إنكم ستفتحون مصر، كما جاء في صحيح مسلم من حديث أبي ذر الغفاري أن سيدنا الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إنكم ستفتحون مصر، بلدا يسمى فيها القيراط، فإذا فتحتم مصر فاستوصوا بأهل مصر خيرا. يا شعب مصر أنتم في رباط إلى يوم القيامة. يا جيش مصر أنتم في رباط إلى يوم القيامة. يا أهالينا في مصر أنتم في رباط إلى يوم القيامة. وأقول بملء الفم: مصر مشى على ترابها خليل الرحمن إبراهيم، مصر مشى على ترابها نبي الله عيسى، مصر مشى على ترابها كليم الله موسى، مصر عاش على ترابها نبي الله يوسف، مصر مشى على ترابها نبي الله يعقوب. يا شعب مصر، يا شعب مصر، كفانا فخرا بأن الذي سمى بلدكم في هذا الاسم في القرآن هو الله. يا شعب مصر، إن الذي علم الدنيا كلها التوكل على الله. هاجر أم العرب، أم نبي الله إسماعيل، كما روى الإمام البخاري من حديث ابن عباس: هاجر مصرية أم العرب، أم نبي الله إسماعيل. يكابد أم نبي الله موسى التي علمت الدنيا كلها التوكل على الله. هنا مصر، تحيا مصر. هنا مصر، تحيا مصر. إن قيل لي صف حسنها ما كنت أحسن وصفها. مصر التي جاءت وجاء الكون يحبو خلفها. اكتب يا تاريخ الزمان فلن توفي مصر حقها. يكفينا شرفا بأن الله قد سجل في القرآن اسمها: ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. فيا ملوك العرب ويا سلاطين الدنيا ويا رؤساء العالم، اقرأوا دواوين البيان فكلها كتبت لها. فحياتنا بدأت عند مصر وعند مصر المنتهى. فحياتنا بدأت عند مصر وعند مصر المنتهى. هنا مصر، تحيا